البنات هذا خويا بولحية، خويا الكبير، هذاك شغل بابا في الجود. الله يرحمك يا بابا. هذا خويا ما يبانش بزاف les stories، هذا اللي نطلق لكم خويا بولحية هذا. سلام، لاباس خويا؟ مليح شوية؟ لاباسك مليح شوية؟ الحمد لله تعيش. صحيح. طيب ايوا صحتكم. وهذا امير وليدو اللي شفتو في la vidéo نهار زاد، هذا هو ميرو بيبيشو. الآن نم نم يا حبيبي، الآن نم، عن بيتنا غاب الألم، إن يسألوا عنا نقل الآن عصفور استحم. نم يا حبيبي الآن نم. عاودي جدة، عاودي واش قلتي لي؟ يعطيك راجل صالح ان شاء الله، تجيبي مع وليداتك ان شاء الله. جدة ادعي لي بدراهم، ادعي لي نترفه. الدراهم رجال كاينين، دراهم اللي ما ان شاء كاش. الله ان شاء الله. ادعي لي نترفه ونشري دار فيلا كبيرة في الانجليز. بالانجليز لا ما عادش نجي ليك خلاص. لا لا جدة ندير لك فيزا ونجيبك لعندي ان شاء الله. لا خلاص ما عادش ادعي لي فيلا في الجزائر برك. ان شاء الله في الجزائر. ان شاء الله الجزائر نجي، بس على الانجليز ما نجي. اي خلاص والله يطول في عمرك ان شاء الله. في الجزائر في الحياة.